الثقافة الدينية والديمقراطية في كل شيء، قاري حرفين في نفطة نقولوا حنايا وجانا غادي. حب يدير روحه مفتي بالذراع، حب يدير روحه مفتي. مالا نهار جات فتوى ليديه تتمثل في واحد ميجري واخذ المانيه. قال له يا سيدي الشيخ نايل المريه هذه حاب نطلقها. لا يا لطيف. قال له راهي ما تصومش، احنا نفطروا مع المغرب هي تفطر القايله. قال له توريه لي. قال له وراه المشكل. هيا سلمي على الشيخ. هي شافها سيدي يا عمك الامام، شافها لقاها مونتاج المون مش مونتاجنا احنا. قال له برا ولادي يرد مريتك رمضان راه يمشي ويجي، وهذه كان مشط والله ما عدتش تشوفها. رد بالك. اما قصيده واحد صاحبي مسكين بنيته نقولوا احنا مولانيه ولا بوهالي ولا كما كذا، وباش تتكلم العربيه الفصحى لازمك تتثقف ولازمك تتعلم. هذا جاي يسبح فيها من القفاء، ضحكني وعاونته وتشخصته وقال لي لا حتى باش نعكس قصيده صوته صفير البلبلي هيج قلبي الثمري. قلت له هذيك راهي ترانسبورون كوما وش فيك تاع الشعر وزن ثقيل وين رايح. المهم على نيته ضحكني مشوار وعاونته في القصيده. وش يقول فيها؟ صوت بهيم نكردي أرق عين الرقدي علفته بحشف فما بقى في المدود جرسته بكستر من الطراز الأجود بدلته بمعزة ندم رد في الغد. صوت بهيم نكردي أرق عين الرقد علفته بحشف فما بقى في المدود جرسته بكستر من الطراز الأجود بدلته بمعزة ندم رد في الغد. بدلته بهندة أبشع من كل الهند من خرديج الكرهب من جراعيب الخرد إذا مشت سمعتها ددرد الدب ددرددي فجنها الدودانة تشبعها جهة مردي إن مرت قرب حاجز بياسها كل يقودي تكريط تزريط شبحانها مر فددي أفي اليابان صنعت أم صنع حمى حددي فعطلها مكبحها كان فرنت حلوين من يومنا والله حلوين. تكريط تزريط شبحانها مر فددي إن مرت قرب حاجز بياسها كل يقودي أفي اليابان صنعت أم صنع حمى حددي فعطلها مكبحها كان فرينة عيدي ففران الرجل ظبية. احنا عندنا غادي في الوادي يقول لك عفس على الفران يلقاه ظبية معناها ما كانش. ففران الرجل ظبية وفران ما لا يوجد فإن تريد توقيفها إلى اليمين جبدي عليك بفتاسها طلع هب الدقردي لابد لي من دخلة عسى الجميور يشهدي يمدد سكانيرها ضمانها يمدد وأرفع راسي عاليا ولتسكت كل المقردي. أكل يقرضوا فيها هذوكم أصحابها. أنا خويا نادى أن أقبل يا محمد فقلت لا فمتعب مهضدي والأخوة مالوا غضبا من قول هذا السيد وقالوا هيا معنا للشرشمان نصطدي يا حسرة حسبتها زردة عببدي فأكلها كلها ما خلوا وش كددي. وأنت يا حمار لي وخير لي من عودي وطالعا ونازلا مزودي ضربته فنكس أفالحمير تهتدي وللحمير أضرب أشهب وأسود وأبيض لربما بأرض مصر يوجد وتنتهي قصيدتي بمثل ما قد تبتدي صوت به ملكردي أرق عين الرقبي. سلامكم إن شاء الله. يعطيك الصحة. قلت لكم لون